راك زودتي يعني يعني قصحيتي معاهم، هادشي اللي بان لي، يعني لا قصحيتي معاهم بقى دغيفه، صحية. بقى دغيفه ما ديال ما غبا، بقى دغيفه والله، لا بقى دغيفه، بقى زويونه بتضار لا باقي. هادشي لا اللي لا لا كنهضر والله عليك القسم، طبعا ثق طبعا. بيا ثق بيا، بقى بنت الناس، بقى باش زويونه كتعجبيني ودغيفه دغيفه دغيفه. كتسبيهم غير بالآداب وبالاحترام وبالهضرة ديالك، تبارك الله عليك. زعما صراحة شي إن شاء الله ملي تسالي هاد الشي هذا وهاد المشاكل هذه، والله ما كرهناش شي، انتي امرأة زعما تستحقي وسام والله. بالحق اللي قالك انا تنسب ولا تنقذف ولا ضربت في الاعراض، يعطيني اربع ديال كيفاش نقول لكم، ديال دليل. غير الصوت مشى ليا هذاك. بالحق اللي قالك انا تنسب ولا تنقذف ولا ضربت في الاعراض، يعطيني اربع ديال كيفاش نقول لكم، ديال دليل. غير الصوت مشى ليا هذاك. وغادي نقلب عليك يا خديجه الخير، ماشي انا اللي نقلب عليك، الزوج ديالها خصك تعرفي شكون هو في الدوله، وهو حتى يجبدك، واخا تكوني في قاع البحر تلقي ديك الباب تدخل وتقول لي باش تتهددني بنت تازي الحلوف اللي معاها كلبه، انت غير كلبه، عرفتي شحال من ضحيه عندها هاد الكلبه هادي، ما خلات حتى وحده في البنات كاملين، ثمان مرات على كل وحده. سيري الله يعطيك مصيبه، وداك الانسان ان شاء الله يجيب لك شي ربي شي مرض فيه. تنمو النميمه كلبه كلبه خلا شوفي، انا خليني غادي اجري موت. بالحق اللي قالك انا تنسب ولا تنقذف ولا ضربت في الاعراض، يعطيني اربع ديال كيفاش نقول لكم، ديال دليل. غير الصوت مشى ليا هذاك. وغادي نقلب عليك يا خديجه الخير، ماشي انا اللي نقلب عليك، الزوج ديالها خصك تعرفي شكون هو في الدوله، وهو حتى يجبدك، واخا تكوني في قاع البحر تلقي ديك الباب تدخل وتقول لي باش تتهددني بنت تازي الحلوف اللي معاها كلبه، انت غير كلبه، عرفتي شحال من ضحيه عندها هاد الكلبه هادي، ما خلات حتى وحده في البنات كاملين، ثمان مرات على كل وحده. سيري الله يعطيك مصيبه، وداك الانسان ان شاء الله يجيب لك شي ربي شي مرض فيه. تنمو النميمه كلبه خلا تشوفي، انا خليني غادي جي مون فونجي، لا جو نتخيني تشوفي، كنسال تخيني انسال بوت ولا سكو توي، انسال تخيني وقبطيها وقطعيها وحطيها الكلبه الاخرى السقوطه، والله لا لا لولدك حماره والله لا. يعني قصحيتي معاهم هادشي اللي بان لي، يعني لا قصحيتي معاهم بقى دغيفه، صحية. بقى دغيفه ما ديال ما غبا، بقى دغيفه والله، لا بقى دغيفه، بقى زويونه بتضار لا باقي. هادشي لا اللي لا لا والله كنهضروا عليك القسم، طبعا ثق بيا طبعا. ثق بيا، بقى بنت الناس، بس بقى زويونه كتعجبيني ودغيفه دغيفه دغيفه. كتسبيهم غير بالآداب وبالاحترام وبالهضرة ديالك، تبارك الله عليك. زعما صراحة شي إن شاء الله ملي تسالي هاد الشي هذا وهاد المشاكل هذه، والله ما كرهناش شي، انت امرأة زعما تستحقي وسام والله صراحة. لا اخي بالحق اللي قالك انا تنسب ولا تنقذف ولا ضربت في الاعراض، يعطيني اربع ديال كيفاش نقول لكم، ديال دليل. غير الصوت مشى ليا هذاك. وغادي نقلب عليك يا خديجه الخير، ماشي انا اللي نقلب عليك، الزوج ديالها خصك تعرفي شكون هو في الدوله، وهو حتى يجبدك، واخا تكوني في قاع البحر تلقي ديك الباب تدخل وتقول لي باش تتهددني بنت تازي الحلوف اللي معاها كلبه، انت غير كلبه، عرفتي شحال من ضحيه عندها هاد الكلبه هادي، ما خلات حتى وحده في البنات كاملين، ثمان مرات على كل وحده. سيري الله يعطيك مصيبه، وداك الانسان ان شاء الله يجيب لك شي ربي شي مرض فيه. تنمو النميمه كلبه خلا تشوفي، انا خليني غادي جو مون فونجي، لا جو نتخيني تشوفي، كنسال تخيني انسال بوت ولا سكو توي، انسال تخيني وقبطيها وقطعيها وحطيها الكلبه الاخرى السقوطه، والله لا لا لولدك حمارة والله لا خايب. سير الله يعطيك مصيبة يا مولد، اللي كيعيطوا للحاج المدني
ما حاج ما والو، بغيتك مصيبه صيبك. هذه عام تتابعني، تابعك ان شاء الله، تابعك التابعه. نعتذر الزمن باباك، نسالاش عاد نعتذر لك يا الموسخ. الله يبعد عليك انت كل نهار، بغيتك عذاب الدنيا قبل عذاب الاخره. دعي وقولوا امين الخوت، كلكم قولوا امين في هذا نهار الجمعه. ما بغاش يطلقني، سير الله يعطيك مصيبه بغيتها لك اليوم يا الموسخ يا المعفون حشره. غادي نبقى ننشر الجمعوي وخا تموتو يوميا، بغيتي ولا كرهتي انت واصحابك. والله ما نحبس، اطمنوا حتى تشبعوا. بغيتك مصيبه ان شاء الله. قولوا كلكم امين الاخوان، هادو هما خوانا الحقيقيين اللي كيتنمر عليا. بغيت له مصيبه ان شاء الله فهاد نهار الجمعه، رانا النهار كله وانا كندعي. مسخين، تحبكم نطيح لكم في المستنقع ديالكم باش نسبوا نقذف. ما كنعرفش وعمري ما نسبوا نقذف، هي مصيبه. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق فهاد النهار. تتقصوني الله يعطيكم مصيبه فهاد نهار الجمعه، رانا النهار كله وانا كندعي. مسخين، تحبكم نطيح لكم في المستنقع ديالكم باش نسبوا نقذف. ما كنعرفش وعمري ما نسبوا نقذف، هي مصيبه. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق فهاد النهار. تتقصوني الله يعطيكم مصيبه. ومن هنا دمو الضو، تسمعني انت في السطح معلق لي تما، تابعني وقطعوا ولصقوا. قاتلو غير سير على الله، لصقوا فيا يوميا. ما عندكم حتى موضوع، ما عندكم لا محتوى لا والو، يا سير على الله. باش راهو هذا هو مول الضو اللي كيكتب هذا الشيء. قرا عافاكم، قرا يا حفيظه. اخبار مجرمه ممتازه مزعطات في التخربيق هذا وصافي. مدام سير قريتي يا حفيظه، قريتي ماشي هادو اعداء الوطن، هادو ماشي خوانا. اش كيعدو راسهم؟ غتحاربوني ويحاربكم الثنايا صوت وصوره. غنحطكم بنتوما ولقيتو على شي حقيقه عليا حطوها. لقيتو عندي ديك التصويره اللي كنطول ماشي ديالي عباد الله، سرقوها من الفيسبوك شي مراه مسكينه حاطين تصويره ماشي انا. وطيروا وتنزلوا والله ما توصلوني، ماشي انا. وطيروا وتنزلوا والله ما توصلوني، وغادي نستمر. امور الدوسي يعطيك عذاب الدنيا قبل عذاب الاخره. بغيت شنو العذاب؟ المهم داكشي اللي تكتب راه قراتو حفيظه. محمد اخويا قريته محمد، هادشي يوميا. كون فضح كلشي ان شاء الله. بغيت نزيد يا مول الدو، لكن في السطح زيد فضح باباهم كلاب. الدو غنزول عليك البلوك، ومرحبا بك في اي ساعه في في اللايفات ديالي. ان شاء الله طلع في المنصه وتكمل الحقيقه ديالي عندي. امول الدو لكن غادي ياك انت في استماع، لكن غادي ياك انت في استماع. انا زولت عليك البلوك، بغيتك تكمل امول الدو باش بديتي. انا بالنسبه ليا ثق بيا، ثق بيا. باقا بنت الناس، باقا باش كتعجبيني ضريفه ضريفه ضريفه. كتسبيهم غير بالاداب وبالاحترام وبالهضره ديالك. تبارك الله عليك زعما صراحه. شي ان شاء الله ملي تسالي هاد الشيء هذا وهاد المشاكل هذه، والله ما كرهناش. انت امراه زعما تستحقي وسام والله صراحه. لا